يبدأ فيلمنا بالطفل إريك اللي أهله اتنقلوا جديد في بيت غير البيت اللي كانوا عايشين فيه، فجابوله معالجة نفسية علشان لاحظوا إن هو من يوم ما نقلوا بيتهم وهو بيتغير وبيقول إن هو بيسمع أصوات. ولما المعالجة اتكلمت معاه وعرفت منه إن هو بيسمع أصوات كتير ودي بتصحيك كل يوم من النوم، فسألته بتقولك إيه؟ قال لها بتطلب مني أرسم حاجات غريبة. فسألته هو أنت سامعها دلوقتي؟ قال لها اه. قالت له طب بتقولك ايه دلوقتي؟ قال لها انا مش هقدر اقولك اللي هما بيقولوه. وكانت في دبانة بتطير حواليهم في الأوضة. بعدين المعالجة مهتمتش بكلامه وخرجت وطمنت أهله وقالت لهم إن ده بيحصل علشان هما نقلوا في بيت جديد. بعدين خدت عربيتها ومشيت وجات تفتح الراديو علشان تسمع شوية أغاني الصحصحة في الطريق وهي ماشية، فجات لها الدبانة اللي هي كانت مع إريك في الأوضة ودخلت ودنها وفجأة نزفت من عينيها ودخلت في الشجرة، ففرع الشجرة دخل في وشها. في الوقت ده إريك كان بيرسم فرع شجرة وبينقط منه دم زي فرع الشجرة اللي دخل في وشها في الحادثة. وبعدين الدبانة خرجت من ودنها وكأنها خلصت المهمة اللي هي كانت جاية عشانها. بعدين نرجع لبيت إريك تاني وأبوه لسه بيرتب الحاجة، لأن على الحيطة تجمع دبان كتير قوي، فهو استغرب كمية الدبان اللي متجمع كلهم في الحتة دي وليه متجمعين أصلا، بس ما حطش في دماغه وراح جاب مبيد ورشهم بيه. بعدين طلعوا يناموا وصحي من النوم على صوت بوابة البسين وهي بتفتح وتقفل لوحدها، اعتقد ان هي بسبب الهوا. ولما دخل سمع إريك وهو كان بيكلم حد في اللاسلكي، بس هو اعتقد ان هو بيلعب عادي. بعدين إريك وهو قاعد في اوضته ليه ان في حد زي الشبح كده قدامه، فهو استخبى تحت البطانية وكان قاعد خايف. فجأة ليه ان في حد بيمسكه فزقه وطلع يجري، بس بعدين لقاه ابوه وهو اللي بيحضنه فطمنه ان ده كابوس ومش حقيقي. بعدين ابوه نزل ولقى ان المكان اللي كان متجمع عليه الدبان ورش عليه المبيد الحشري رجع اتملى تاني دبان، فهو استغرب ليه المكان ده بيتملى عليه الدبان. تاني يوم إريكا عمل مشكلة في المدرسة وأمه راحت جابته وقالت له إن بكرة الدكتورة هتيجي تشوفه. قال لها الدكتورة ماتت. استغربوا سألته عرفتي منين؟ قال لهم الأصوات. قالت له اعتبروه إن هو بيقول أي كلام وراحوا اتصلوا بالدكتورة وعرفوا فعلا إن هي ماتت بعد ما مشيت من عندهم على طول. أمه قالت عرف منين إن هي ماتت؟ أبوه قال لها أكيد سمع من حد في المدرسة. بعدين أبوه طلع له تاني وقال له هو انت كنت بتكلم مين امبارح في اللاسلكي؟ قال له كنت بكلمك انت. ابوه قال له بس انا ما كلمتكش امبارح. إريك قال له ان هو صوته اللي كان بيكلمه امبارح في اللاسلكي. ابوه ما حطش اهتمام للموضوع وقال ان هو اكيد بيتهيأله يعني. بعدين جه وقت النوم والاب والام ناموا وإريك قاعد بيرسم ورسم طفل صغير. بعدين نزل تحت، ابوه سمع صوت البوابة بتاعة البسين فنزل يقفلها، وكان طول ما هو واقف كان في شبح واقف وراه. بعدين لقى هدوم إريك مرمية على الأرض فجري علشان يدور عليه، لقاه واقع في البسين وغرقان. وهما الاتنين كانوا مع إريك تحت. كان في شبح واقف في الشباك وكان بيبص عليهم وكأنه خلاص بيطمن إن إريك مات. وبعد ما دفنوا إريك ورجعوا البيت، سارة قررت إن هي تسيب البيت فترة وقالت لداني إن هي مش هتقدر تعيش في البيت تاني وطلبت منه يسيبوا البيت، بس هو قال لها إن هو حط كل فلوسه في البيت ده ومعهوش فلوس يجيب بيت تاني وصعب يسيبه قبل ما يرممه ويرجعه زي الجديد ويبيعه. فهي سابته وراحت تقعد عند أهلها فترة، وداني رفض إن هو يروح معاها وقعد يتفرج على فيديوهات إريك وبعت رسالة صوتية لسارة. تاني يوم سارة اتصلت بيه علشان تطمن عليه وقالت له الرسالة اللي انت بعتها لي كان فيها أصوات غريبة وصريخ، فهو سمع الرسالة تاني واتفاجئ فعلا ان هي فيها أصوات غريبة، فرجع سمعها تاني علشان يعرف الأصوات دي وليه ان من ضمن الأصوات صوت إريك وكان بيستغيث بيه وعايزه ينقذه. اتخض من اللي سمعه فراح لكاتب اسمه خرمان، والكاتب ده معروف ان هو بيكتب عن المواضيع دي وما وراء الطبيعة ومن المتخصصين في أصوات العالم الآخر، فطلب منه ان هو يساعده.
الكاتب وافق ان هو يساعده ويحلله اللغز، وخد بنت روس اللي كانت بتساعده وراحوا لبيت داني. فراح عند البسين وعرف من داني ان إريك كان بيعرف يعوم كويس وما كانش بينزل البسين لوحده، وان هو متأكد ان في حاجة حصلت في اليوم ده. وطلعوا علشان يجهزوا ادواتهم علشان يبدأوا جلسة التحضير، وكان معاهم كاميرات بتصور بالأشعة تحت الحمراء. بدأوا الشغل والكاتب بيحاول يسمع الأصوات، وروث قاعدة فوق بتراقب الوضع، وطلبت من أبوها يطلب من داني إن هو يخرج من أوضة إريك علشان عامل تشويش على الكاميرات. بس أبوها قال لها إن داني مش قاعد في أوضة إريك، وإن هو قاعد تحت في الجنينة. رجعت تبص تاني في الكاميرا لقيته لسه قاعد، فرجعت الكاميرا للتصوير العادي، ما لقيتش حد في الأوضة. ولما بترجعها للتصوير بالأشعة بيكون في حد قاعد، فهي كده اتأكدت ان داني مش هو اللي قاعد في الأوضة. بعدين الكاتب دخل أوضة إريك، ولما دخل الاتصال مع روس اتقطع، وهو بدأ يسمع أصوات. وأول ما قرب من الشباك الاتصال مع روس رجع تاني، فطلبت منه ان هو يسيب الأوضة وينزل بسرعة. فلما سألها ليه قالت له علشان الشبح واقف قدامك على طول وعايز يأذيك، وكان باين قدامها في الكاميرا. بعدين قرروا ان هم هيفضلوا معاه في البيت شوية، وطلعوا ناموا. والكاتب صحي على كابوس وكان في حد بينادي عليه، فمشي ورا الصوت ودخل المطبخ، وتخيل وجود مراته صوفيا الميتة جوه، واتكلمت معاه وقالت له ان هو وحشها جدا وجه الوقت اللي يكونوا فيه مع بعض. وجابت سكينة وكانت بتقطع له شرايينه وهو مستسلم. بعدين روث دخلت عليه وفاق من الوهم اللي هو كان شايفه، وليه ان مفيش حد قاعد معاه وهو اللي ماسك السكينة وبيقطع شرايينه، فعرف ان الشبح هو اللي كان عامله الوهم ده. بعدين سارة بيجيلها التليفون من رقم مجهول، ولما ردت لقيته ان هو إريك، وكان بيطلب منها تيجي تساعده علشان الراجل اللي ابوه جايبه هيأذيه، وهو خايف ومستخبي تحت السرير ومستنيها ان هي تيجي. بعدين نرجع تاني للبيت الملعون، وروس كانت واقفة في البلكونة، لقيت ان كل القطط ميتة ومشنوقة ومتعلقة في الجنينة. فداني خد القطط ودفنها، وما كانوش فاهمين ايه اللي بيحصل، وده كان بيأكد لهم اكتر ان في حاجة غريبة بتحصل في البيت. بعدين وهم واقفين لقي سارة داخلة عليه بتتخانق معاه علشان جاب الكاتب، وطلعت اوضة إريك زي ما قال لها، وبصت تحت السرير ملقيتش حد. وهي طالعة لقيت ألعابه اشتغلت لوحدها، فبتبص لقيت إريك قاعد بيلعب، وجاية تمسكه استخبى منها تحت السرير. فراحت بتبص تحت السرير لقيت ان في رجلين شكلها مرعب قدامها. خافت وطلعت تبص فوق السرير ما لقيتش حد واقف، فخافت ونزلت تاني بتبص تحت السرير لقيت ان برضو الرجلين واقفة، بس المرة دي طلعت فوق السرير. ولما سارة طلعت تبص عليها تاني برضو ما لقيتش حد فوق، فنزلت تاني بتبص تحت السرير، والمرة دي ما لقيتش حاجة، بس لقيت ان إريك نط من فوق السرير واختفى بسرعة. خافت وترعبت وكانت بترجع بظهرها، فمسكت رجلين ولقيت ان في حد واقف وراها، وفجأة حط ايده على بقها. بعدين نرجع تاني لداني، هو قاعد يتكلم مع الكاتب وبنته، ووصلوا لسر البيت وعرفوا ان البيت قديم ومن 300 سنة كان مكان مخصص لتعذيب الستات، علشان كده أرواح الستات رجع تنتقم من أي حد بيسكن البيت. وهما بيتكلموا فجأة لقيوا جثة سارة وقعت قدامهم ومشنوقة، وبرضو في دبانة طلعت من ودنها زي الدبانة اللي طلعت من ودن الدكتورة. وده خوف روس، وطلبت من أبوها إن هما يمشوا بسرعة، بس هو كان رافض علشان دي حاجة مهمة في شغله، وقال لها لازم الأول يلاقي رفات الناس اللي ماتوا من التعذيب هنا، هم أكيد عايزين يوصلوا لنا رسالة معينة. بعدين داني هو قاعد سمع صوت من اللاسلكي، وتخيل سارة وإريك ورا الستارة، ولما رفع الستارة ملقاش حد، بس لقي كائن ورا الستارة هاجمه بقوة، ولما فك نفسه ملقيش حد برضه. بعدين خيرمان وروس قرروا ان هم هيراقبوا الكاميرات، فشافوا سارة وهي بتنتحر. بعدين عرضوا الفيديوهات بالأشعة علشان يشوفوا هو كان في حد معاه في الأوضة مش ظاهر ولا لأ، وفعلا لقيوا ان في حد موجود، وفجأة اللاسلكي اشتغل لوحده.
بعدين سمعوا صوت ضرب نار، ولما راحوا لداني لقيوه ان هو بيحاول يقتل حد، وقال لهم ان هو سامع صوته طول الوقت. خيرمان قال له علشان نحل اللغز ده لازم نوصل للمكان اللي كانوا بيعذبوا فيه الستات. فأول مكان جه في دماغ داني هو المكان اللي كان على طول الدبان بيتجمع عليه، وكل ما يرشوا برضو الدبان بيرجع يتجمع عليه. فخدهم وراحوا يكسروا الحيطة، لقي فعلا ان في أوضة جوه، ولما دخلوا لقيوا ان هو مكان كبير تحت الأرض، ولقيوا المكان ده كانوا بيعذبوا فيه الناس زمان، المعروف بمحاكم التفتيش المقدسة. ولقيوا جثث كتير، ومنهم جثة بقها مفتوح من الفزع. خيرمان لما قرب منها تخيل اللي حصل لها زمان، وان هي ساحرة، وان هما زمان كان عقاب الساحرة ان هما بيحرقوها وهي عايشة. فقال لداني ان الصوت اللي هما بيسمعوه في البيت ده صوتها هي، وقال له ان هما لازم يحرقوها علشان يخلصوا منها. بعدين طلع روس وقال لها لو ما رجعتش في خلال 10 دقايق تسيب البيت وتمشي. وهو نزل تاني لوحده، وكان بيتخيلهم وهما بيتعذبوا، وشبح السحارة كان عمال يظهر له. وروس في البيت مستنياه، فظهرت لها امها وكانت بتناديها. روس في الاول صدقت ان هي امها، بس بعدين فاقت وعرفت ان ده شبح او وهم. ولما رفضت تروح لها الشبح جالها وبعدين اختفى. بعدين بدأ يظهر لها تاني ويخوفها، وظهر لها شبح الساحرة. بعدين جه دور داني اللي الشبح كان بيظهر له بشكله المرعب. بعدين ظهر له على هيئة مراته وابنه، وطلبوا منه يمنع خرمان ان هو يحرق جثة الساحرة، ولو حرقها هما هيختفوا ومش هيظهروا له تاني. خيرمان كان تحت وبدأ يدلق عليها البنزين علشان يحرقها. بعدين روس نزلت له وضربته بالسكينة وكانت عايزة تقتله، وكانت بتمنعه ان هو يحرق جثة الساحرة. فهو عارف ان الشبح مسيطر عليها، ومش هي بس، ده كمان الشبح سيطر على داني ودلق على نفسه بنزين علشان يحرق نفسه، وخلاص هيولع في نفسه. بس خيرمان لحق الموضوع وولع في جثة الساحرة، وده خلى روس وداني يتخلصوا من سيطرة الشبح ويرجعوا تاني لوعيهم، واعتقدوا اخيرا ان هما كده انتصروا على الشبح. داني طلع اوضة إريك وشاف الرسومات اللي هو كان بيرسمها، والمفاجأة ان هو لقي الرسومات اللي إريك رسمها هي نفس الحوادث اللي حصلت لهم بالظبط، من اول موت الدكتورة لانتحار امه لموت القطط لحادثة خيرمان. بعدين لقي الرسمة اللي كانت صدمة بالنسبة له، والرسمة هي ان هو بيغرق إريك، فعرف ان هو اللي خد إريك وغرقه في البسين، وعرف ان هو اللي قتله. فحصلت له صدمة وخد البندقية علشان ينزل ينتحر في الجنينة. وروس طلعت تدور عليه في أوضة إريك ولقيت الرسومات على الأرض، وكانت آخر رسمة فيهم إن داني بيضرب نفسه بالرصاص. بعدين سمعت صوت الرصاص، ولما راحت عند البسين لقيت إن داني انتحر زي ما كان في الرسم بالظبط. وبكده يكون الشبح قتل كل اللي عاشوا في البيت إلا خرمان وروس، لأن هما قدروا ينتصروا على الشبح قبل ما يقتلهم. وبس كده يكون خلص ملخص فيلمنا.